هاي مناقشة واقعية باللهجة البغدادية بين مريض وصاحب الصيدلية، تتضمن طلب دواء وبعض النصائح. المريض يدخل للصيدلية وهو متعب شوية. المريض: السلام عليكم، شلونك عيني؟ أنا تعبان، صار لي يومين، عندي صداع قوي وحرارة وقطع نفس وما أقدر أنام زين. الصيدلي: وعليكم السلام، حياك الله، هسا نساعدك إن شاء الله. صداع وحرارة، عندك سعال لو لا؟ المريض: اي والله سعال جاف، وقعدت اليوم الصبح صوتي رايح وحلقي يلتهب. الصيدلي: واضح انه عندك التهاب بالحنجرة ويمكن نزلة برد قوية، راح اعطيك مضاد حيوي والشراب للسعال وحبوب للحرارة، بس لازم ترتاح وتشرب سوائل هواية. المريض: زين عيني، المضاد الحيوي شقد استخدمه؟ الصيدلي: تاخذ حبة واحدة كل 12 ساعة، يعني مرتين باليوم لمدة 7 أيام، وإذا تحس بتحسن كمل علاج للنهاية. المريض: تمام، وشراب السعال. الصيدلي: تأخذ ملعقة واحدة 3 مرات باليوم قبل الأكل، وإذا السعال استمر أكثر من أسبوع لازم تراجع طبيب. المريض: ممنون منك، والله ما قصرت، شقد عساب. صيدلي: كله يطلع 12,000 دينار، وإذا تحتاج شيء ثاني أني بالخدمة. المريض: تسلم، الله يبارك بيك، دعواتك بالشفاء. صيدلي: الله يشفيك ويعافيك، دير بالك على نفسك، ولا تنسى ترتاح وتبتعد عن البرد.